بحسب الروايات المهدي المنتظر ليس محاربا شديدا بطبعه مثل القادة العسكريين المعروفين، بل هو رجل عادي في البداية يعيش بين الناس متواضعا، لا يعرف أنه المهدي. الله يصلحه في ليلة، أي يهيئ قلبه وعقله وروحه ليكون قائدا للأمة. قوته ليست في السيف فقط، بل في العدل، الحكمة والإيمان. لكن لما يبايعه الناس ويقود الأمة يصبح محاربا شجاعا ثابتا، يفتح الله على يديه وينصره بملائكته وجنده. يعني هو مش إنسان دموي أو محب للقتال، بل إنسان رحيم عادل وحليم، وإذا اضطر للحرب يقاتل بثبات وشجاعة، لأن الأمر أمر الله. غنجيك بالإجابة بلغة بسيطة ومباشرة: المهدي ماشي قاتل بالمعنى الانتهازي ولا مول الحروب، حب القتل، وإنما الطرح الديني والروحي كي يعطينا صورة على كيفاش غيدير باش يواجه الظلم والأشرار، وبطرق منطقية وروحانية قبل ما تكون عسكرية. هذه نقاط مركزة باش تفهم الفكرة مزيان. السلطة والعدل أولاً. حاكمية وانتظام المهدي كيولي حاكم شرعي ومؤثر. أول ما يدير هو إقامة عدل حقيقي، تنظيم القضاء، محاسبة الظالمين عبر مؤسسات. العدالة تضعف دورة الفساد بلا ما تحتاج للدماء إذا الناس رجعوا للإنصاف. أهم الخطاب والبصيرة، تغيير القلوب قبل السيوف. عنده كلام واضح يقنع الناس بالحكمة والحق، لغة الحق والصدق، كتجمع الأنصار وتفرق الأعداء. كثير من الناس يلينون بالكلمة الحكيمة أكثر مما يلينون بالقوة. ثرأ الإصلاح الاجتماعي والسياسي والاقتصادي، كي يصلح نظم الحكم، يقطع منابع الفساد، السرقات، الظلم، التسلط، ويعيد الحقوق للناس. هذا الإصلاح يضعف قواعد الأشرار مادياً واجتماعياً. حشد الأنصار المنضبطين وصياغة تحالفات كي يجمع الناس الصالحين من أماكن مختلفة، ويؤسس جيشاً أو قوة منضبطة تعمل وفق قواعد وأخلاق، ماشي عصابة خارجة عن القانون. الطابع هنا معنوي ومنهجي أكثر من كونه عشائري فوضوي. 5. الدفاع المشروع والضرب في مراكز القوة الظالمة. إذا استمر الظالمون في العناد ورفض الإصلاح، يطبق الحق بما يقتضيه الأمر، والقتال يكون في إطار دفاع عن الحق وعن الناس المظلومين، وليس سلب أو غلبة. الروايات تشير إلى معارك كبرى، لكنه قائد حكيم لا مغامر طائش. 6. تأييد إلهي وبصيرة خاصة. الأحاديث تذكر أن الله يسدده ويؤيده. هذا يعني نصرة روحية ووقائع تنحاز للحق. أيوب، معجزات صغيرة تقهقر أعداء. هذا البعد مش استراتيجي بشري فقط، بل تدخل إلهي في النصوص. 7. مراعاة قواعد الشرع والأخلاق في القتال. لو صار قتال، حماية المدنيين، احترام الأسرى، منع الظلم والانتقام العشوائي، مبادئ سمعناها في الشريعة: لا تضربوا النساء، ولا تحرقوا المزروعات، ولا تقتلوا الأبرياء. فما الإصلاح طويل الأمد، بناء مؤسسات وقيم بعد النصر أو الاستقرار، يكرس الجهد للبناء مؤسسات عدل، تعليم، اقتصاد عادل، ليرجع السلام مستداما. هكذا الأشرار ينقرضون لأن الظروف الاجتماعية تغيرت. خلاصة قصيرة: المهدي ماشي محارب من أجل الحرب، بل قائد إصلاحي يكسب القلوب بالكلمة والعدل، يضعف الفساد بالمؤسسات، وإذا اضطر للقتال فسيكون دفاعا منظما وفق ضوابط شرعية ومع تأييد إلهي. الهدف النهائي: استئصال الظلم وإقامة نظام قسط دائم. إذا بغيتي نقدر نكتب لك نص فيديو قصير يشرح هذه النقاط بأسلوب مشوق ودرامي تحطه على يوتيوب. بغيت؟ مثل هذا السؤال مهم وحساس، لأن التعامل مع أشرار أعنف وأقسى يحتاج حكمة أكثر من قوة بحتة. غنحاول نوضح لك كيف بحسب الصورة الدينية والروحية والمعنوية للمهدي المنتظر يتعامل مع هؤلاء القساة بطريقة عملية وأخلاقية، مع أمثلة واقعية وصيغ يمكن توظيفها في سرد قصصي أو فيديو. واخلت الأولوية: حماية الأبرياء لا الانتقام. أول قاعدة: حماية الناس أولاً، المدنيين، النساء، الأطفال، الموارد الحيوية. كل إجراء عسكري أو أمني يكون مقرونا بخطة لحماية المدنيين وتفادي الخسائر غير الضرورية.
تقوية الدولة والمؤسسات، حرب على منابع الشر. يقوي الأجهزة القضائية والأمنية، يقطع منابع الدعم المالي والسياسي للأشرار. إضعاف قنوات التمويل، فرض حصار اقتصادي للقوى الظالمة، اختراق شبكاتهم الاستخباراتية. 3. الذكاء والاستراتيجية، لا المواجهات العشوائية. يعتمد على معلومات استخباراتية دقيقا قبل أي تحرك. عمليات محددة تستهدف قيادات الشر ومراكز القرار، بدل قتال عشوائي يطول الأبرياء. 4. كسر الشر اجتماعيا وسياسيا، يجرد الأشرار من شرعية التأييد، يكشف فسادهم أمام الناس، يقطع التواصل الشعبي معهم، يكسب قلوب الفئات المعتدلة. بناء تحالفات محلية وإقليمية لعزلهم سياسيا. 5. الكلام والخلق كسلاح فعال، خطاب الحق والصدق يضعف معنويات الأعداء ويزيد الأصوات المؤيدة له. كثير من الأشرار ينهارون أمام قناعة الناس وسقوط الدعم الشعبي. 6. قاعدة الحزم مع الرحمة في التطبيق، حين يقضى عليهم قانونيا أو عسكريا يكون الحكم عادلا لا انتقاميا. محاكم علنية إن أمكن، إجراءات عادلة، وامتناع عن العنف غير المشروع، لكن لا تهاون مع الاستمرار في الظلم. قرار حاسم ضد من يواصل الإجرام. 7. استخدام تكتيكات غير قتالية متقدمة، حرب معلومات، كشف الأكاذيب، إفشاء جرائمهم، منع الدعاية. حرب اقتصادية، تجميد أصول، حظر، مراقبة الحركة المالية. جراحية أمنية، اعتقالات مستهدفة، توقيف القادة، تفكيك شبكاتهم. 8. حشد المجتمع الصالح كقوة الردع، تعبئة القوى الصالحة، علماء، دعاة، شيوخ، مجتمعات محلية تعمل كشبكة مقاومة أخلاقية. المجتمع المتماسك يقف حجر عثرة أمام انتشار الشر. 9. عدم تصفية الخصوم بلا محاكمة إلا في حالات الحرب المشروعة. المبادئ الأخلاقية تفرض محاكمة ووسائل شرعية. القتل بلا محاكمة على نطاق واسع يحول القائد إلى ظالم أيضا. بعد النصر، علاج الجذور وإعادة البناء، إعادة تأهيل المجتمعات، محاكمات عادلة، إصلاحات اقتصادية واجتماعية حتى لا تنبت جذور شر جديدة. سياسة مصالحة مدروسة مع من يندم ويرجع عن شره. البعد الإيماني في الروايات. الروايات تشير إلى أن الله يسدد المهدي